والنفخات لحتى ما اقعد فوت كتير بشو يعني نفخه وكيف بيمشي الصوت وكيف وهالقصص الفيزياء اللي هي يعني فيكم تقروها بكتير اماكن، رح فوت مباشره بالافات الصماميه، لانه انا بعتبر انه هذا الجزء العملي او الجزء اللي بربطه مباشره مع الامراض هو الجزء المهم اللي انتم لازم انه تحفظوه تعرفوه. ما كتير مهم تعرفوا تماما كل مرة تتذكروا انتم النفخة كيف مشي الصوت وطول الإشارة وموجة قصيرة وموجة طويلة، بقدر ما مهم أعرف بالأخير أنا كل إصابة صمامية شو النفخات اللي رح اسمعها فيها. وأول إصابة صمامية رح نبدأ فيها هي تضيق التاجي. تضيق التاجي، الصمام التاجي مشكلته هي تضيق، يعني مشكلته لما بيكون مفتوح ولا بيكون مسكر؟ مشكلته لما بيكون مفتوح، لانه وقت يكون مسكر يتضيق قد ما بده، ما عندي مشكله. مشكلتي انا لما بيكون مفتوح. الصمام التاجي مفتوح، يعني انا مشكلتي وين؟ بالانبساط ولا بالانقباض؟ مشكلتي بالانبساط. اذا اول ما بدي اعرف النفخه شو هي، انقباضيه ولا انبساطيه، لحتى اقدر اعرف لازم اتذكر انه المشكله الصماميه اللي صايره عندي انا هلا هي متعلقه بالانبساط ولا بالانقباض. انا عندي تضيق تاجي، غير اذا قلت تضيق ابهري. تضيق تاجي انا مشكلتي دائما تضيق مشكلتي بالصمام مفتوح، يعني مو الصمام مغلق. اول سؤال، هل الصمام مفتوح ولا مغلق؟ بالتضيق الصمام مفتوح، مشكلتي لما بيكون الصمام مفتوح. طيب التاجي امتى مفتوح؟ بالانبساط، اذا انا مشكلتي انبساطيه. فشو النفخه اللي راح اسمعها؟ راح اسمع نفخه انبساطيه. تعالوا نتفق على اتفاق كتير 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 مهم عن النفخة الانبساطية تبع تضيق التاجي، مشان من هلا تحفظوها مني وما تسألوني عليها 5000 مرة، وما تستغربوا لما تشوفوها بالدورات وبأسئلة السنوات السابقة وبالمحاضرات. واللي هو النفخة الانبساطية تبع تضيق التاجي هي نفسها ذاتها وحياة الله دحرجة امتلائية. هي نفسها، بس سمعتوا دحرجة امتلائية قصده يقول لك نفخة انبساطية. يعني إذا سمعت أو نفسها ذاتها والله العظيم دحرجة انبساطية.
يعني لا يخربطك اذا بسؤال دوره قال لك كما يسمع دحرجه انبساطي، انت لا طول بالك انا بعرفها نفخه انبساطيه، لا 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 لا, لا, لا. هي النفخه الانبساطيه تبع تضيق التاجي هي نفسها تسمى ايضا دحرجه امتلائيه، هي نفسها ايضا تسمى دحرجه انبساطيه. ليش دحرجه؟ لانه الدم عم يتدحرج من الاذين للبطين، وبالتالي يعني عم يسلط لتحت، فيعني الموضوع جاي من هالمبدا انه هي دحرجه، تمام، او دحرجه او اللي بدك اياه، المهم انه الدحرجه الامتلائيه هي نفسها النفخه الانبساطيه. طيب نفخه انبساطيه، اول سؤال بساله لحالي نفخه انبساطيه ولا انقباضيه؟ جاوبنا على السؤال نفخه انبساطيه. طيب ثاني سؤال واهم سؤال، وين بسمع للنفخه؟ وين بسمع للنفخه؟ كثير مهم هذا السؤال. وين بؤرة الصمام التاجي؟ تعال لنا وين البؤر القلبيه؟ عندنا هذا القص، الورب الثاني أيمن القص بسمع فيه الأبهرية أو الأبهر أصواته. الورب الثاني أيسر القص بسمع فيه الرئوية، عكس عكاس، الرئوي على الشمال والأبهري على اليمين لأنه هنا بيتصالبوا وقت يطلعوا من القلب. بؤرة إرب ثالث رابع أيسر القص. بؤرة التاجي هي القمة، الورب الخامس أيسر القص. وفي عندنا بؤرة مثلث الشرف اللي هي بتكون أسفل وأيسر القص، لازقة بالقص لزق. هي أهم البؤر القلبية. في عندنا لسه بؤر غير نموذجية، بؤرة تحت الترقوة وبؤرة وين بين لوحي الكتف. بس أهم شيء أنا أول شيء أعرف وين بسمع النفخة، وين بسمعها؟ ببؤرة التاجي. خلص أنا صرت بعرف وين بؤرة التاجي، قمة، خلص خلصت. طيب في صفات ثانية للنفخة؟ طيب تعال نتفق شو في صفات، شو ممكن يكون في صفات ثانية للنفخة؟ هلا الصمام التاجي هو دم عم يمر، او الصمام التاجي مر الدم من الاذين للبطين. اول شيء اول جزء من الانبساط، جزء ثلاث ارباع الانبساط هو دحرجه، الدم عم يدحرج دحرجه وينكت على البطين اليسار. اخر شيء شو بيصير؟ تجي الاذين اليسار بقى شو بتعمل؟ تنقبض. لذلك هالنفخه اللي كنت انا عم بسمعها، هالدحرجه الانبساطيه رح تشتد، لانه باخر مرحله انقبضت الاذين اليسار، فهي نفخه انبساطيه تسمع بالقمه مع اشتداد قبيل انقباضي. شو سببه؟ سبب انقباض الاذين. هذا الاشتداد امتى بيطير؟ امتى بيروح؟ إذا المريض صار عنده رجفان أذيني. ليه عم بحكي هالحكي؟ لأنه صمام التاجي تضيقاته وقصوراته أشياء عافية أو اضطراب نظم بتعمله هو الرجفان الأذيني. مع الأيام هي الأذين اليسار رح تكبر وتتضخم وتصير عفشيكة وتعمل لي رجفان أذيني. بس صار في رجفان أذيني يعني أذيني بدل ما تكون عم تنقبض شو بتعمل؟ قاعدة هيك عم تتفرج توحد ربها. فالأذين اليسرى هي اللي ما عم تنقبض ما بقى تعمل اشتداد قبيل انقباضي للنفخة الانبساطية تبع تضيق التاجي، فإذا يغيب هذا الاشتداد بحال تطور رجفان أذيني. طب شو في شغلات تانية، أصوات تانية بسمعها على تضيق التاجي؟ معلوم، ما هلأ قلنا شو بصير بالصوت الأول؟ يحتد الصوت الأول، اتفقنا عليها وشرحناها إنه لأنه لما بيجي كيو ار اس يقبض البطين بيكون الوريقات باقصى تباعد لهم، صح هن متضايقين بس لساتهم مفتوحين، بيقول له فجاه سكر، فبيرتطموا ببعض ارتطاما شديدا عنيفا فبيحتد الصوت الاول. ولكن امتى يغيب هذا الاحتداد وبطل اسمعه؟ لما هالوريقات اصلا متكلسين كلهم كلس اصلا ما فيهم حيل يتحركوا، او كثير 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 قراب من بعضهم، يعني اصلا هالارتطام ما له طعمه، يعني تضيق الشديد. اذا هذا الاحتداد يغيب بالتكلس وبالتضيق الشديد. شو في شغله ثالثه هلا من شوي حكيناها ممكن اسمعها بتضيق التاجي؟ مو قلنا انه في صوت انبساطي غير الثالث والرابع ممكن اسمعه بالانبساط؟ هالصمام المتضيق هذا لما بده يفتح، مو الوريقات تبعه بالاساس كثير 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 بيحبوا بعضهم. هلا بالحاله الطبيعيه الوريقات مسكره، بالتضيق التاجي مسكرين وعشقانين بعض لانه هيك كثير هن يعني متضيقين على بعض. فلما بيجي ايعاز الدوره القلبيه انه يلا انت وياها انبساط، فشو بيساوي؟ بدل ما يبعدوا عن بعض بالحاله الطبيعيه بيقوموا بيبعدوا عن بعض بعنوه. فهالعنوه هي بسمع من خلالها انا شغله اسمها قصفه انفتاح التاجي اللي هي الاوبننج سناب. حلو الكلام؟ هلا هي قصفة الانفتاح شو سببها؟ سببها انه الوريقات كانت مسكرة ولازقة على بعضها وفتحت. كمان
مثل احتداد الصوت الأول، لما هالوريقات بتكون كتير متكلسة على بعضها وهيك ملزقة على بعضها رح بطل اسمع صوتها وقت تفتح، رح تغيب قصفة الانفتاح بالتكلس. وإذا التضيق كتير شديد إنه إيه افتحها عنوة، بس هي بالأساس رح تفتح هيك، يعني بدل ما رح تفتح هيك تفتح هيك، فأنت ما رح تسمع صوت للانفتاح تبعها. إذا برضه قصفة الانفتاح تغيب بالتكلس والتضيق الشديد. هي الإصغائيات اللي أنا بسمعها اللي لها علاقة مباشرة بتضيق التاجي، بس فينا نتذاكى نحن ونستنتج شغلات ثانوية بتنتج عن تضيق التاجي وإلزق فيها إصغائيات خاصة فيها. شو هن مثلا؟ تعال أقول لك شو هن. مو تضيق التاجي رح يرفع الضغط الرئوي، فشو رح يعمل بالصوت الثاني؟ رح يحتد الصوت الثاني. طيب مو رح يزيد الجريان بالجريان الدم عبر البطين الأيمن، فممكن يعمل لي صوت ثالث أيمن مثلا. هل ممكن انه يعمل لي صوت ثالث ايسر او صوت رابع ايسر؟ لا. ليش؟ لانه انا ما عندي مشكله بالبطين الايسر، انا مشكلتي كلها بالصمام التاجي. اذا تضيق التاجي الاصوات اللي راح اسمعها نفخه انبساطيه، هي نفسها الدحرجه الامتلائيه او الدحرجه الانبساطيه، تسمع بالقمة مع اشتداد قبيل انقباضي. هذا الاشتداد يغيب بالرجفان الأذيني، بيحتد S1. الاحتداد بيغيب بالتكلس وبالتضيق الشديد. قصفة انفتاح التاجي اللي هي الأوبننج سناب كمان بتغيب بالتضيق التكلس الشديد. راح يحتد S2 إذا ارتفع الضغط الرئوي، راح أسمع أحيانا صوت ثالث أيمن. هلا بيبقى هون إني أنا نسيت لكم إمتى بيحتد S2 وإمتى بيخفض. S2 بيحتد، تعالوا نبدأ بإمتى بيخفض. الاس واحد بيحتد بتضيق التاجي ومثلث الشرف. الاس 2 بيخفض بتضيق الابهري تضيق الرئوي. حتقلي ليش؟ حقول لك لانه بتضيق الابهري والرئوي هون الاليه مختلفه، هون الاليه هي تكلس وريقات الصمام على بعضها، فما بقى اسمع انا احتداد اثناء الانغلاق، وانما راح اسمع خفوت بالصوت الثاني. اذا كثير مهم نفرق انه بتضيق الابهري يحدث خفوت بالصوت الثاني، بتضيق التاجي يحدث احتداد بالصوت الأول. لكن إمتى بيحتد الصوت الثاني؟ بيحتد الصوت الثاني لما بتضطر الوريقات تسكر بسبب إنه الضغط قدامها عالي بسرعة، طريقة بتشبه طريقة احتداد الصوت الأول بتضيق التاجي. يعني صمام الأبهري مفتوح، البطين عم يضخ دم منه باتجاه الأبهر، لكن اذا الضغط الابهري اصلا عالي شو راح يصير؟ حيصير انه اثناء ما البطين ضخ الدم وصل الضغط بالابهر بسرعه لممال ضغط مهمه بين البطين والابهر، فالصمام الابهري بدل ما يسكر تدريجيا حيضطر انه لك علي الضغط كثير بالابهر سكر، حيحتد الصوت الثاني. نفس الشيء بالشريان الرئوي، اذا في عندنا بس الضغط بالشريان الرئوي اصلا عالي، بيجي الصمام مفتوح الدم عم يمر، فجاه بيلاقي الصمام انه لك الضغط اصلا كثير عالي بالشريان الرئوي، يلا خلينا نسكر، فبيسكر بشكل مفاجئ فبسمع احتداد بالصوت الثاني. اذا بيحتد الصوت الثاني بارتفاع الضغط الشرياني وارتفاع او فرض الضغط الرئوي. تمام؟ ولذلك بتضيق التاجي شو بسمع؟ ممكن اسمع احتداد بالصوت الثاني. طيب شو هي الآفة الصمامية اللي بعد تضيق التاجي؟ هلا تضيق التاجي نفس الحكي فيني طبقه على تضيق مثلث الشرف، وبالتالي ما راح نحكي عن تضيق مثلث الشرف لانه يستنتج بسهوله. حنحكي هلا عن قصور التاجي. قلنا نستنتج النفخه، اول شغله قصور صمام مفتوح ولا مسكر؟ صمام مسكر، من اسمه قصور يعني دم، يعني صمام عم بيسرب يعني هو مسكر، ما في صمام بيهرب وهو مفتوح. طيب صمام مسكر وعم بيهرب دم، اذا صمام مغلق. امتى بيكون الصمام التاجي مغلق؟ بالانقباض. اذا اول شيء النفخه نفخه انقباضيه. طيب ثاني سؤال، وين بسمع اصوات الصمام التاجي؟
بالقمة. طيب ثالث سؤال، يا ترى بتنتشر لمحل؟ قال ايه بتنتشر. وين بتنتشر؟ بتنتشر للقبط. أصوات الصمام التاجي بتنتشر للقبط. نفخات الصمام الأبهري بتنتشر للسباتيين. طيب عرفنا شغلات الثانية على العلاقة بالصوت الأول والصوت الثاني. شو عرفنا شغلات العلاقة بالصوت الأول والثاني؟ بالصوت الأول شو بصير لنا؟ يخفض S1. شو بصير بالصوت الثاني؟ مو القصور التاجي ممكن يرفع لي الضغط الرئوي، فشو بصير؟ بصير في عندي احتداد بالصوت الثاني. تمام؟ حلو الكلام. طيب بقصور التاجي اللي صار انه انا في عندي كميه كبيره من الدم رجعت من البطين على الاذين اليسار. هالكميه الكبيره من الدم هي بالدورة القلبية اللي بعدها هي كمية زائدة عم بتمر عبر الصمام التاجي المفتوح خلال الانبساط، فبصير وكأنه الصمام المفتوح رغم انه ما انه متضيق بس عم يمرق كمية دم. هو بالعادة بمرق كمية دم لعند هون هدول هالقد، هلا صار عم يمرق كمية دم مع هدول الزيادة، فصار كأنه الصمام متضيق. يعني بسمع شيء اسمه او بصير في عندي حالة اسمها تضيق وظيفي. يعني هو ما انه متضيق بس الوظيفة الحالية هي كأنه صمام متضيق لأنه عم يمرق دم أكثر من استيعاب مساحته، فبسمع نفخة تضيق صمام تاجي وظيفي فبسميها نفخة وظيفية. شو هي نفخة تضيق الصمام التاجي الوظيفي؟ هي نفس النفخة تبع تضيق التاجي أنا بعرفها، نفخة انبساطية أو دحرجة انبساطية. وين بسمعها؟ بسمعها بالقمة. بس هي ما بسمع معها قصفة انفتاح تاجي واحتداد بالصوت الاول، لانه هي ما تضيق تشريحي، هي تضيق وظيفي. مرق دم كثير عبر الصمام، صرت كاني عم بسمع او عم شوف حاله تضيق تاجي، بس هذا تضيق وظيفي. طيب في عنا حاله خاصه من قصور التاجي اسمها انسدال التاجي. انسدال التاجي هي الاذينه وهي البطين. بالحاله الطبيعيه وريقات الصمام التاجي بيسكروا لما بيغلق الصمام، بيسكروا باتجاه البطين او قراب اكثر على الخط الناصف، بس ما بيسكروا او ما بيرجعوا باتجاه الاذين اليسرى. بانسدال التاجي يلي بيصير انه لما بينقبض البطين لما بينقبض اول شيء هيك بالعرض، بعدين بينقبض من تحت لفوق. يعني بيحصل انقباض اول شيء عرضاني من هون لهون. المرحله الثانيه انقباض من القمه باتجاه الاعلى. بالمرحله الاولى الصمام التاجي بضل مثل ما هو. المرحله الثانيه لما بتدفع القمة باتجاه الصمام التاجي إذا كان فيه انسدال، يلي بيحصل إنه الوريقات بترجع لورا. لما الوريقات بترجع لورا بتبعد شوي عن بعضها وبتسرب شوية دم لورا. ممكن تسرب شوية دم، ممكن ما تسرب دم أبدا، ممكن تسرب كتير دم حسب شدة القصور اللي حيرافق هذا الانسدال. لذلك لما بيحصل الطور الثاني من الانقباض والقمة بتدفش الصمام لفوق، هالوريقتين اللي مسكرين على بعضهم بيرجعوا لورا وبيعملوا صوت تكة. يعني هالتكة اللي طلع فيها الصمام من تحت لفوق تعمل لي صوت اسمه تكة انسدال التاجي. تكة انسدال التاجي. التكة اسمها كليك. التكة بسمعها بالانقباض ولا بالانبساط؟ لحظة، انسدال تاجي شو يعني؟ يعني التاجي عم ينسدل لورا على الأذينة خلال الانقباض. يعني انقباضية ولا انبساطية؟ التكة هي صوت انقباضي. لاحظوا انه هي الصوت الوحيد من الاصوات هي الغريبة تبع صوت ثالث وطرقة تامورية وقصفة انفتاح هي الوحيدة اللي بسمعها بالانقباض ما بسمعها بالانبساط. اذا تكة الانسدال بسمعها بالانقباض. اذا هي صوت انقباضي. تمام؟ بسمعها بوسط الانقباض. ليش؟ لانه بالنص الاول من الانقباض البطين انقبض جنابي من على جنابه فما بسمع شيء. بتحصل بالنص الثاني او بداية النص الثاني من الانقباض لما القمة انقبضت باتجاه الاذينة اليسرى. اذا ترافقت مع قصور تاجي، يعني اذا سرب الصمام بسبب الانسدال لورا دم باتجاه الاذينه، راح اسمع نفخه قصور تاجي اللي هي نفخه انقباضيه. شو الفرق ما بين النفخه الانقباضيه اللي بسمعها بقصور التاجي العادي ونفخه الانقباضيه اللي بسمعها بقصور تاجي ناتج عن الانسدال؟
قصور التاجي العادي، قصور التاجي العادي الصمام مسكر ومخلص تسكيرته، بس هو طول الوقت من اول الانقباض لاخره عم يسرب دم لورا باتجاه الاذينه. يعني سواء البطين عم ينقبض بالعرض ولا بالطول في تسريب دم. فقصور التاجي بسمع نفخه انقباضيه بتكون نفخه شامله للانقباض. كل الانقباض عم بسمع النفخه. كيف بسمعها؟ دشت دشت دشت. اول صوت هو الصوت الاول، اخر صوت هو الصوت الثاني، بيناتهم دشت دشت دشت. وهي نفخة بتكون عالية اللحن. بينما بانسدال التاجي المشكلة بلشت بس من وسط الانقباض، من لحظة ما القمة خبطت بالصمام أو قبضت باتجاه الصمام ورجعوا الوريقات لورا وصار القصور، وبالتالي النفخة بتكون غير شاملة للانقباض. النفخة تبدأ بتكة ثم نفخة. بسمع أول شيء تكة الانسدال، بعدين بسمع ثم نفخة. إذا النفخة غير شاملة للانقباض. تمام؟ واضح الصوت عند الكل؟ يا ريت تعطوني فيدباك إذا الصوت واضح. أوكي. شو هي أو خلينا نتخيل إنه هذا مريض انسدال التاجي نفسه مريضنا. إجا عمل مناورة فالسالفا. إذا عمل فالسالفا شو بيكون ساوى؟ بيكون حبس الدم تحت بالأطراف السفلية، فقلت كمية الدم اللي عم تجي على، أو قل العود الوريدي اللي عم يجي على شو؟ على الأذين اليسرى. وبالتالي لما حيحصل الانقباض التالي او بالدوره القلبيه التاليه بصير الانقباض، شو راح يصير؟ اللي راح يصير انه البطين اليسار، المرحله الثانيه من الانقباض اللي هي انقباض القمه باتجاه الصمام، راح تحصل ابكر من الحاله الطبيعيه، فراح تقرب التكه اللي انا سمعتها من الصوت الاول اللي هو انغلاق الصمام التاجي. اذا بمناولة فالسالفا أو خلال الوقوف رح تقرب التكة من الصوت الأول. تمام؟ والنفخة رح تصير أطول إذا كان في قصور تاجي. بينما إذا المريض استلقى على ظهره رح يزيد العود الوريدي اللي جاي على الأذينة، رح يتأخر الطور الثاني من الانقباض، وبالتالي رح أسمع شو؟ رح تتأخر التكة، تبتعد عن الصوت الأول أكثر وتقصر النفخة. طيب، هي الآفات الرئيسية للصمام التاجي. رح ننتقل للصمام الأبهري، وأول آفة رح نحكي فيها هو تضيق الأبهري. تضيق الأبهري أنا مشكلتي تضيق. صمام مفتوح ولا مسكر؟ صمام مفتوح. إمتى بيكون الأبهري مفتوح؟ الأبهري بيكون مفتوح بالانقباض. فإذا نفخة تضيق الأبهري نفخة انقباضية. هي أول شغلة فيها، نفخة انقباضية. طيب، الشغلة الثانية اللي فيها قلنا نفخة قصور التاجي بتكون شاملة للانقباض. نفخة تضيق الأبهري بتكون غير شاملة للانقباض. ليش؟ لأنه نحن في عنا انقباض متساوي الحجوم، بيكون الصمام الأبهري لساته فيه شو؟ مسكر. فإذا بيبدأ الانقباض بعدين بيفتح الصمام الأبهري فبتبدأ النفخة. الصفة الثانية لإلها إنه هي نفخة متزايدة متناقصة. يعني مثل أنا في عندي زجاجة ماء
وبدي مرق المي معبايه مي، زجاجه ماء بلاستيك او نايلون، وبدي مرق المي اللي فيها الموجوده ببربيش اضيق من فوهتها. فاذا اجيت عصرت الزجاجه، اول شيء بصير انه بيطلع الدم بسرعه، تزداد هي السرعه، بتزداد بعدين، او السائل، بعدين اخر شيء قلت كميه السوائل اللي عم تطلع منها، بترجع بتنزل السرعه. فتماما هو هذا مبدا النفخه، انه انا الصمام الابهري اول شيء فتح، بلش يمر الدم، فبتزيد شده النفخه، يعني بش بش بش. اول شيء في عنا دم كثير بالبطين، فطبيعي اسمع صوت عالي. بعدين الدمات بالبطين قربوا يخلصوا، فما عاد فيها الصوت العالي، لانه اصلا ما عاد اصلا هالتضيق تضيق كثير عن حقه وحقيقي، لانه الدمات صاروا على قد الفتحه الموجوده. اما اول شيء الصمام مساحته صغيره وفي دم كثير بالبطين، فاذا هي نفخه متزايده متناقصه. متزايده متناقصه بالانجليزي بسموها كريشندو ديكريشندو. متزايده متناقصه، بس مشان اذا شفتوها ما تستغربوا انكم شفتوها. طيب يا ترى لحنها منخفض ولا عالي؟ قصور التاجي بسمع نفخه لحنها عالي، هي لحنها منخفض، اذا هي منخفضه اللحن. نفخات القصورات بتكون نفخه لحنها عالي، تمام، يعني هي التواتر تبعها عالي. نفخات التضيقات غالبا بيكون نفخات لحنها منخفض. طب وين بسمعها؟ بسمعها بالبؤرة الأبهرية. وين هي البؤرة الأبهرية؟ هي بالورد الثاني أيمن القف. وين بتنتشر؟ قلنا نفخة قصور التاج بتنتشر على الأبيض، هي النفخة بتنتشر على السباتيين. تمام؟ هلا كل الحكي النظري حينزل بملخص بعدين بالجروب تبعكم، ما في مشكلة. نحن هلا بس عم نحاول نفهم ليه هالنفخة هيك وليه هالنفخة هيك، ما بدنا أكثر من هيك. طيب إذا أجى هذا المريض تبع التضيق الأبهري، أرفص، عمل قرفصاء، شو بصير بالقرفصاء؟ القرفصاء انا عم بضغط على عضلات الساقين، عم خليها تضخ مثل المضخه، تضخ الدم لفوق على البطين، فشو بصير؟ بزيد كميه الدم اللي عم تيجي على البطين اليسار، يعني بتزيد كميه الدم اللي رح تمرق عبر الصمام الابهري المتضيق. فشو بصير بالنفخه؟ بتزيد. ليه؟ لانه الصمام الابهري متضيق ومرق دم عبره اكثر، فرح اسمع نفخه شدتها اعلى. بينما اذا هذا المريض بدل ما يعمل قرفصاء عمل فالسالفا، الفالسالفا بتحبس الدم تحت بالاطراف السفليه، فالنتيجه اني ما كميه الدم اللي بتيجي على البطين الايسر اقل من المعتاد، فالنتيجه صار الدم اللي عم يمرق عبر الصمام الابهري المتضيق اقل، فشده النفخه بتكون اقل. اذا شده نفخه التضيق الابهري بتزيد بالقرفصاء وبتقل بمناوره فالسالفا. شو في شغلات ثانية بنسمعها غير النفخة الانقباضية؟ تتذكروا قلنا انه تضيق الابهري بيعمل ضخامة بالبطين اليسار، فشو رح يعمل؟ رح يعمل نقص مطاوعة انبساطية. شو الصوت اللي بيسمعه اللي هو ناتج عن انقباض الأذينة على بطين ناقص المطاوعة؟ هو الصوت الرابع. إذا رح اسمع صوت رابع. طيب تضيق الابهري ما بيرفع الضغط الرئوي؟ بلى، لانه رح ينعكس الدم من البطين اليسار على الاذين اليسرى، من الاذين اليسرى على الاورده الرئويه، من الاورده الرئويه على الشجره الرئويه والشريان الرئوي، ومن الشريان الرئوي على البطين الايمن والبطين الايمن على الاذين اليمنى. فاذا شو بصير؟ بيرتفع الضغط الرئوي. ارتفاع الضغط الرئوي شو بيساوي؟ باحتداد اي صوت؟ بيعمل احتداد صوت ثاني. مثلا طيب ممكن يعمل لي شغله ثانيه بالصوت الثاني غير احتداده؟ هلا تتذكروا قلنا انه الصوت الثاني ممكن ينقسم انقسام عجائبي بحصار الغصن الايسر، لانه بيتاخر البطين اليسار عن البطين اليمين. بتضيق الابهري هون المشكله مو كهرباء، المشكله انه الصمام اللي بوش البطين اليسار قاعد عائق، فالدم ليمر من البطين اليسار للابهر حياخذ وقت اطول. النتيجه البطين اليسار رح، او انغلاق الصمام الابهري رح يتاخر عن انغلاق الصمام الرئوي، فقد اسمع انقسام عجائبي بالصوت الثاني. بالمنطق عم نستنتجه انه احنا اذا تضيق الابهري نفخه انقباضيه غير شامله للانقباض، لانه بالطور المتساوي الحجوم بالاول ما بيكون في عندي دم عم يمرق.
متزايدة متناقصة، أول شيء بيكون الدم كتير بعدين بيقل، يعني كريشندو ديكريشندو. لحنة منخفض. بسمعها بالورب الثاني أيمن القصري، هي ورب الأبهري، تنتشر على السباتيين. بيحتد الصوت الثاني، بس أي صوت ثاني اللي بيحتد؟ الرئوي. بينما الصوت الثاني الأبهري شو بيصير فيه؟ يخفض. إذا خفوت S2. قلنا تضيقات الصمامات الأبهرية والرئوية بتؤدي لخفوت بالصوت الثاني. بس إذا اجى سؤال بالفحص قال لك احتداد S2 الرئوي، فهذا جواب صح لأنه بيرفع الضغط الرئوي. إذا قال لك خفوت S2 وسكت، هذا جواب صح. إذا قال لك احتداد S2 وسكت، فهذا احتمال غلط، لأنه الصوت الثاني بالقاعدة هو بيخفض، بينما اللي يحتد هو الصوت الثاني الرئوي. طب أنا كيف بدي أميز هذا الزلمة عنده احتداد S2 محتد اللي عم بسمعه ولا خافت؟ ببساطة أصوات القلب الأيمن، يعني الإس 2 المركبة الرئوية والإس 1 المركبة تبع مثلث الشرف، ما بينسمعوا إلا ببؤرهم. يعني بدك تسمع بمثلث الشرف الإس 1 تبع مثلث الشرف. فإذا حطيت السماعة تبعك بالبؤرة الأبهرية أو بالقمة وسمعت احتداد بالصوت الثاني، فهذا الاحتداد أكيد مو سببه المركبة الرئوية، وإنما سببه المركبة الأبهرية. حلو الكلام؟ إذا تضيق الأبهري نفخة انقباضية غير شاملة انقباض، متزايدة متناقصة. النفخة تزداد بالقرفصاء وتخف بفالسالفا. لحنة منخفض. الورب الثاني أيمن القص. الصوت الثاني بيخفض، قد يحتد الصوت الثاني الرئوي. ممكن اسمع صوت رابع ناتج عن انقباض البطين على الأذين على بطين ناقص المطاوعة، وممكن اسمع انقسام عجائبي بالصوت الثاني. هيك بنكون حكينا عن تضيق الأبهري. الآفة اللي بتشبه تضيق الأبهري، في آفة اسمها اعتلال العضلة القلبية الضخامي الساد، ال HOCM Hypertrophic Obstructive Cardiomyopathy. اعتلال العضلة القلبية الضخامي الساد شيء بيشبه تضيق الصمام الأبهري، بس بدل ما التضيق يصير على مستوى الصمام الأبهري، التضيق بيصير على مستوى مخرج البطين اليسار. هي البطين اليسار، هي التاجي، هي الأذين اليسار، وهون عندي الصمام الأبهري والأبهر. ماشي؟ أنا أخذت مقطع عرض. تضيق الصمام الأبهري بيصير على مستوى الصمام. تضيق الاعتلال العضلة القلبية الضخامي الساد، هذا المخرج هون اللي تحت الأبهر، مخرج البطين اليسار، بيكون في سماكة زايدة فيه، فبيضيق المخرج تبعه، فالدم عمليا أو البطين اليسار عم يواجه عائق، وكأنه تضيق صمام أبهري. طب شو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم النفخة تبعه بتشبه نفخة انقباضية متزايدة متناقصة، كريشندو ديكريشندو، غير شاملة للانقباض. بس هي ما بسمعها ببؤرة الأبهري اللي هي الورب الثاني أيمن القص، وإنما بسمعها وين؟ بسمعها ما بين القمة وحافة القص اليسرى. يعني ممكن بؤرة إرب مثلا، يعني بسمعها أقرب لتحت، أقرب على البطين. الشغلة الثانية إنها لا تنتشر للسباتيين، وإنما لوين بتنتشر؟ بتنتشر على الثلمة فوق القص. تضيق الأبهري، الأبهر طالع لفوق وطالع منه السباتيين، فسمعت النفخة فوق. تضيق المخرج تبع البطين اليسار، النفخة ما راح تنتشر على الأبهر لأنه هي قبل الأبهر أصلا. وين راح تنتشر؟ راح تنتشر على عظم القص اللي قاعد فوقه، على الثلمة فوق القص. الأهم من هذا الحكي، بشكل غريب للإدراك والفطرة البشرية، هي النفخة بتزيد لما بيقل الدم اللي عم يمر عبرها. يعني أنا عندي هاد مخرج البطين اليسار، تخيلوا إنه أنتوا هذا المجرى ومتضيق، كل ما كان في كمية دم أكبر بتمر هون، كل ما هالتضيق بيكبر، فبطل اسمع نفخة وبيقل الانسداد. أي شيء بيؤدي لأنه الدم اللي عم يمر يقل، فالتضيق بيزيد على بعضه،
بيزيد الانسداد. هي الحالة الوحيدة بالطب أو بالقلبية يلي عكس الفطرة التفكيرية، إنه أنا لما باعتلال العضلة القلبية الضخامة الساد بقلل كمية السوائل اللي عم تمر عبر هذا الانسداد، بيزيد الانسداد. ليه؟ لأنه بيطبق البطين على بعضه، كل ما عبيته سوائل أكثر بيفتح أكثر. وبالتالي إذا المريض اللي عنده HOCM أو اللي عنده اعتلال العضلة القلبية الضخامة الساد عمل مناورة فالسالفا، بيحتبس الدم تحت، فبيقل الدم اللي مارق عبر مخرج البطين اليسار المتضيق، فبيزيد التضيق أو الانسداد، فبتزيد النفخة. تمام؟ بينما إذا عمل قرفصات بيضغط الدم من تحت لفوق، بيبعت دم زيادة على البطين، فبيزيد الدم اللي عم يمر عبر المخرج المتضيق، فبيقل الانسداد الموجود عليه، فبتخف النفخة. كتير مهم نفرق ما بين نفخة تضيق الأبهار ونفخة اعتلال العضلة القلبية الضخامة الساد، وهذا بيجي سؤال بالفحص. طيب في أصوات ثانية بسمعها، ما هو ضخامة؟ فضخامة شو راح أسمع فيها؟ راح أسمع صوت رابع، ما هو انقباض الأذيني على بطين ناقص المطاوعة، وإن البطين المتضخم بتكون مطاوعته الانبساطية قليلة، فبسمع صوت رابع. طيب شو عنا إصابات تانية بالصمام الأبهري غير التضيق؟ في عنا شيء اسمه قصور الأبهري. قصور، الصمام مسكر ولا مفتوح؟ الصمام مسكر. امتى بيكون الصمام الأبهري مسكر؟ بالانبساط ولا بالانقباض؟ بيكون مسكر بالانبساط. إذا النفخة انبساطية. هي أول فكرة. طيب وين بنسمع نفخ القصور الأبهري؟ مو بالبئرة الأبهرية. ليش؟ لأنه الدم عم يرجع من الأبهر للبطين، يعني عملية عم ينزل لتحت، والبؤرة الأبهرية صايرة فوق بالورب الثاني. تمام؟ فالدم ما وصل أصلا لفوق، ما صار حركة جريان للدم لفوق لحتى اسمع النفخة فوق بالورب الثاني، وإنما رح اسمعها لتحت بجهة جريان الدم، وبالتالي رح اسمع النفخة بالحقيقة بالورب ثالث رابع وايسر القص، يعني رح اسمعها بالقلب اكثر، بالبطين اكثر ما اسمعها بالبؤره الابهريه. طيب شو في اصوات ثانيه ممكن اسمعها؟ الحقيقه القصور الابهري مشان تحفظوه تتذكروا دائما هالمعلومه، القصور الابهري في له لما شفتها قلبي دق 3 دقات، وقصور الابهري له 3 نفخات. احفظوها، هي بصم يعني هيك مدى الحياه. قصور الابهري في له 3 نفخات. برجع بعيد، قصور الابهري في له 3 نفخات. تمام؟ لما شاف قلبه دق 3 دقات، ولما صار في معه قصور ابهري صار عنده 3 نفخات. قصور الابهري في له 3 نفخات. رح اعيدها برا كمان، قصور الابهري في له 3 نفخات. اول نفخه هي نفخه القصور بحد ذاته انبساطيه. شو يعني؟ دم عم يرجع من البطين، من الابهار على البطين خلال الانبساط، اذا نفخه انبساطيه. طيب شو في نفخات ثانيه ممكن اسمعها؟ طيب هذا الدم، أنا هاي البطين تبعي وهي الأبهار. الدم اللي رجع من الأبهر على البطين هو حمل حجمي إضافي بالدورة القلبية الجاي. شو راح يصير؟ لما راح ينقبض البطين على الصمام الأبهري اللي غير متضيق، حيبين وكأنه هذا الصمام بده يمرق دم أكثر من مساحته. فشو راح يصير؟ كأنه الصمام متضيق، فراح أسمع النفخة. إذا النفخة رقم 1 هي نفخة رقم 2 راح أسمع نفخة انقباضية. شو سميتها هي النفخة اللي بيكون الصمام مو هو المشكلة وإنما دم زيادة؟ وظيفية، أو نفخة تضيق أبهري وظيفي. حلو الكلام؟ حلو الكلام. هي نفخة رقم 2. شو هي نفخة رقم 3؟ واللي مشانها أنا رسمت الصور دائما بالمقطع العرضي. حرجع أرسم. عندي بطين، عندي صمام تاجي وزينة يسرى، وعندي صمام أبهري وأبهر، واخذنا مقطع عرضي. شوفوا شو عم بيصير بالانبساط. خلال بالانبساط مفروض الصمام الأبهري مسكر، ولكن الصمام الأبهري فيه قصور، يعني عم يرجع دم من الصمام من الشريان الأبهر باتجاه
البطين اليسار. أثناء الانبساط الصمام التاجي المفروض شبه يفتح على مصراعيه. تجي هاي الوريقة الأمامية بدها تفتح، بتخبط بجت القصور اللي عم يرجع من الصمام الأبهري القاصر، فبدل ما تفتح فتحتها الحلوة على مصراعيها تروح بتفتح فتحة ناقصة. إذا الوريقة الأمامية عم يرتطم فيها جت القصور فمش عم تفتح كويس. النتيجة بصير هالصمام التاجي كأنه صار فيه تضيق، بس هو تضيق مو سببه الصمام وإنما سببه مشكلة تانية، فراح يصير اسمه تضيق وظيفي. شو اسمها هي النفخة؟ أول شيء هي نفخة انبساطية ولا انقباضية؟ ما عم نقول التاج المفتوح، هي نفخة انبساطية. العالم يلي اكتشفها الله هيك يعني يرحمه، عالم كتير كتير يعني علامة وفظيع، اخترع أو قدر يوصل لهالنفخة وسمعها. هو أول مين سمعها هو العالم اللي رح ورجيكم صورته هلأ، بس عم دور عليها. هو العالم أوستن فلينت. هو هذا هو الشخص يلي اخترع نفخة أو سمع النفخة الثالثة تبع الثلاث نفخات تبع قصور الأبهري. اسم النفخة نفخة أوستن فلينت. أوستن فلينت. إذا قصور الأبهري ثلاث نفخات. نفخة القصور اللي هي رقم 1، ونفخة تضيق أبهري وظيفي، ونفخة أوستن فلينت اللي هي تضيق تاجي ناجم عن ارتطام الوريقة الأمامية للتاجي بجت القصور اللي شفناها هون. الوريقة عم ترتطم بالقصور. قصور الأبهري 3 نفخات. طب هاي النفخة شو هي؟ بس بمنتصف الانبساط بسمعها. أوستن فلينت هي نفخة تسمع فقط بمنتصف الانبساط. وين بسمعها؟ ما هي نفخة تضيق تاجي، فإذا راح اسمعها بالقمة وبؤرة التاجي اللي هي بالقمة. حلو الكلام؟ حلو الكلام. هي النفخة تبع أوستن فلينت ممكن نحن مثل ما في قصور الأبهري في شيء اسمه قصور، مين الصمام اللي بيوازي الصمام الأبهري؟ الرئوي. فبقصور الرئوي اللي هو مثل الصمام الأبهري كمان عنده 3 نفخات. النفخة الثالثة هي اللي هون اسمها كان أوستن فلينت، بقصور الأبهري بقصور الرئوي اسمها نفخة جراهام ستيل. أوستن فلينت تبع قصور الأبهري اجى عمه جراهام ستيل غار منه، ضل يسمع لاخترع شغله نفس النفخه تبع أوستن فلينت، بس اجى سماها باسمه، سماها جراهام ستيل اللي هي نفخه تضيق مثلث الشرف الناتج عن ارتطام وريقه مثلث الشرف بجت قصور الرئوي. معناتها قصور الرئوي برضه له 3 نفخات: نفخه القصور، نفخه تضيق الرئوي الوظيفي، نفخه تضيق مثلث الشرف اللي هي نفخه جراهام ستيل. هيك بنكون خلصنا آفات الصمامات. هلا المثلث الشرف والرئوي استنتاجهم سهل مثل التاجي والأبهري. تعالوا نحكي شوي بالآفات الولادية. الآفات الولادية أشيع وأشهر الآفات فتحة بين الأذينين وفتحة بين البطينين. هذول أشياء شو؟ حنبدأ بالفتحة بين الأذينين، ال ASD أو ال ASD. أول شغلة الفتحة نفسها ليس لها نفخة. كتير مهم هالحكي. ASD ملهاش نفخة، ASD ملهاش نفخة. احفظوها بصم. ASD ملهاش نفخة، ASD ملهاش نفخة، ASD ملهاش نفخة، ASD ملهاش نفخة. الفتحة نفسها ما لها نفخة. ليش؟ لأنه أنا عندي أذينتين،
فرق الضغط بيناتهم قليل. من كل عقلكم بدكم تصدقوا انه يعني اذا دم مرق مع يسار على يمين رح اسمع نفخه، ما رح اسمع نفخه. اذا الاي اس دي ليس لها نفخه. لكن هل بسمع نفخه؟ ايه بسمع نفخه. لك هلا قلت لنا ما لها نفخه، لها نفخه بس مو ناتجه عن الاي اس دي نفسها، وانما ناتجه انه بالفتحه بين الاذينين الدم الحمل الحجمي الاضافي اللي عم يمرق ما بين الاذين اليسار والاذين اليمين هو حمل حجمي اضافي على البطين اليمين، هو حمل حجمي اضافي بعدين على الشريان الرئوي او على الصمام الرئوي. هذا الحمل الحجمي الاضافي هو دم عم يمرق بصمام منه اوسع من الطبيعي، فكانه صار عندي تضيق رئوي، وسميت هالحاله تضيق رئوي وظيفي. اذا بسمع نفخه انقباضيه ليست ناتجة عن ال ASD، وإنما ناتجة عن تضيق رئوي وظيفي. وال ASD ما لهاش نفخة، وقصور الأبهري له 3 نفخات. إذا ال ASD ما لهاش نفخة وقصور الأبهري له 3 نفخات. طيب يا ترى هالدمات الزيادة اللي مرقوا عبر صمام مثلث الشرف ممكن يعملوا لي كمان نفخة وظيفية؟ يسأل أحدهم. بلى، كمان ممكن يعملوا لي نفخة انبساطية ناتجة عن تضيق مثلث شرف وظيفي. شو أهم موجودة إصغائية بالفتحة بين الأذينين؟ الحقيقة مو النفخة اللي قلناها من شوي، اللي هي انقسام ثابت بالصوت الثاني. ثابت يعني بالشهيق وبالزفير، تنترن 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 تنترن. انقسام ثابت بالصوت الثاني. طيب أحدهم سأل شو الفرق ما بين الفتحة بين الأذينتين الأولية والثانوية؟ طيب هالحكي كله، شايف هذا اللي حكيناه، هذا كله عن الفتحة الثانوية. الفتحة بين الأذينين إذا كانت قاعدة بنص الحجاب بيكون اسمها فتحة ثانوية. أما الفتحة الأولية بتكون قاعدة تماما على وسط الأذين البطيني، بتكون هيك